بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العلي العظيم بآواز بلندتر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري أنه قال عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلاله كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي
فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزك أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين صلوات. وقال السلام عليك يا أمه. فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك. فدخلا معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب. وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي أخي وابن عم رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم ها ما ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ وقال السلام عليك يا بنتي ويا بزعتي قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وأومى بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم
وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال لهم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. فقال جبرائيل يا ربي يتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكرا. خبرنا هذا فيما في من معافل أهل الأرض وفي جمع من شيتنا ومحبينا وإلا نزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة. فقال النبي صلى الله عليه وآله ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا فيما في من معافل أهل الأرض وفي جمع من شيتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم
إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي إذا والله فزنا وصعدنا وكذلك عشيتنا فازوا وصعدوا في الدنيا والآخرة ورب القعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. وصلى الله على نبينا محمد وآل الطاهرين. بلندتر صلوات على محمد. آواز بلندتر صلوات. میں نے 2 منٹ دے دے. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الصلاة والسلام علی من کان نبیا و آدم بین الماء والتین. بآواز بلندتر صلوات. والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. بآواز بلندتر صلوات. سب سے پہلے دعا ہے کریم اللہ جتنا بھی اہتمام کیتا گیا ہے مجلس آزادہ اپنے دربار دے اندر قبول اور منظور عطا فرما، اور اس کا ثواب سید علی امام انہاں دی روح نو سال ثواب کرنے ہیں. کریم اللہ اپنے دربار دے اندر قبول اور منظور عطا فرما. کریم اللہ جتنے احباب پڑھن والے نے انہاں دا پڑھیا ہویا کریم اللہ اس دا ثواب، اور جتنا اہتمام ہو چکیا ہے نظر و نیاز دا ثواب اس دا خصوصاً بالخصوص سعادات جتنے اوزام اس گھر دے اس دنیا فانی تو چلے گئے نے کریم اللہ انہاں دے نامہ اعمال دے اندر درج کرنے اپنے دربار دے اندر قبول اور منظور عطا فرما. کریم اللہ خصوصاً بالخصوص سید حسن امام کرمانی انہاں دے والدین دی روح نو سال ثواب کرنے ہیں. کریم اللہ اپنے دربار دے اندر قبول اور منظور عطا فرما. کریم اللہ سید حسن امام انہاں دے رزق مال جان بخت عزت بلندی عطا فرما. کریم اللہ ہماری دعاؤں نو مستجاب عطا فرما. بآواز بلند تر صلوات. بھائیوں اور دا حکم ہویا ہے کہ سانو ایک قصیدہ سنا دیو. ہے تو میری آواز ناساز جس طرح دی ہوئے بس تسی بھی قبول فرمایا ہے، اور خداوند کریم معصومین علیہ السلام جتنا بھی ذکر ہوئے وہ اپنے دربار وچ قبول فرماون. بآواز بلند تر صلوات. ہن تسی قصیدے علی صلوات پڑھ سو تو میں بھی قصیدہ شروع کر ساں. صلوات بر محمد کیونکہ میں تھکے ہوئے گلے نال زور لاونا ہے تے تواڈے گلے تھکے ہوئے کوئی نہیں ہیں گے.
کم از کم تہاڈا بھی حق بندا ہے بلند تر صلوات کربلا کربلا وسدے پے دو بھرا کربلا کربلا وسدے پے دو بھرا کربلا کربلا وسدے پے دو بھرا دسنا چاہنا کہ عزت اور عظمت مالک نے کربلا کربلا وسدے پے دو بھرا ایک حیا دا خدا ایک وفا دا خدا ایک حیا دا خدا ایک وفا دا خدا کربلا کربلا وسدے پے دو بھرا صلوات ایک دا ہتھ نپ کے در ٹریں داری آئے ایک نچا کہ محمد کھڑیں داری آئے ایک دا ہتھ نپ کے در ٹریں داری آئے ایک نچا کہ محمد کھڑیں داری آئے ایک دے ناز خدا وے کہتے ایک دے آلیا کربلا کربلا وسدے پے دو بھرا صلوات